كوتش، تنظيم العاب البحر الابيض المتوسط ربما راح يكون طريق لتنظيم اكبر تظاهرات هنا لمدى كاس افريقيا في الجزائر ان شاء الله. شان ديجا جاي. الشان الاولى اللي جايه في مواد جونفي شهر 1 2023. ديجا نشوفوا هذه البطوله، نتمناو احنا انا مأكد باللي نجموا ننظموا بطوله كيما هذه. اي سا سخا بون ريبيتيسيون ديجا ديال لا شان اللي جايه، ومن بعد نشوفوا المستقبل ديجا شويه بشويه. ان ميساج دو موتيفاسيون اللي جان دو سلاطني بور لو بروشان ماتش ان شاء الله ديمونش. نتمناو مباراه جميله كما قلت لك كونتر دي زيكيب اللي معروفين عندهم très très bonne formation. C'est pas l'équipe d'Espagne n'est plus à présenter, ni la France, ni l'Italie, ni même le Maroc qui est fait les catégories de jeunes sont assez performants.